الجولان يا صخرة بوجه الحاقد، يا الجولان انت يا الزيتون الصام، يا الجولان يا صخرة بوجه الحاقد. مهما الباغي بظلم ويعاني رايتك يا وطني مرفع، مهما الباغي بظلم ويعاني رايتك يا وطني مرفع. يا الجولان يا شمخ العمر وما بيركع، يا الجولان يا شمخ العمر وما بيركع. انت الحق ولازم ترجع، انت الحق. نحن أهالي دير الزور وأبناء دير الزور نستنكر بكل عبارات الشجب قرار الجائر لترامب، والجولان عربية وسورية وستبقى سورية. الأرض ليست لترامب، الأرض لسوريا وستبقى لسوريا. شاء ترامب أم أبى ترامب أم أبت الأمم كلها؟ نقول لا لترامب ولا لأمريكا ولا لكل الدول اللي تعاونت على سوريا في مر الزمن من 10 سنوات إلى الآن. نقول الجولان سورية وهي قلب سوريا وقلب الوطن العربي، وفلسطين سورية عربية. نقول لا لترامب ولا لقراراته. بالنسبة للجولان يبقى عربي سوري، وإحنا نرفض قرار إسرائيلي وقرار ترامب، نرفض تام وما نقبل بالأمور هاي كلياته، وإحنا نبقى عربيين سوريين إحنا كل الجولان.